السلام عليكم. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس بالنسبه لا باريتي دي نومبر دون لونسومبل ان. مي افون دو سا يعني قبل ما غادي نبداو نحددوا لا باريتي غادي نشوفوا اون جينيرال غنشوفوا واحد الغابيل كيفاش كنحددوا لا باريتي، يعني سوا هاد لو نومبر هذا بير او بيان امبير. دونك دون لو كا جينيرال عندنا لي نومبر بير يعني الاعداد الزوجيه كتكتب على شكل 2 كا tel que K appartenant à R. يعني بحال الا بغينا نقولوا ان لي نومبر اللي كيكونوا بير كيكونوا دي مولتيبل دو 2، يعني مضاعف للعدد 2. بالنسبه لي نومبر اللي كيكونوا امبير الاعداد الفرديه فكيتكتبوا على شكل 2 كا بلس 1 toujours K appartenant à R، يعني لي نومبر امبير هو عدد زوجي زائد 1. لما كيكون عندي لو نومبر بير وكندير ليه الكاري كيعطيني نومبر بير، كما ان ان نومبر امبير فاش كندير ليه الكاري يعني أس 2 كذلك تيكون امبير. بحال 3 او كاري او بيان 3 او كاري كتعطيني 9، 3 أس 2 كتعطيني 9. ف3 عدد فردي و9 كذلك عدد فردي، دونك نومبر امبير الكاري ديالو كيعطيني نومبر امبير. لا سوم ديال ان نومبر بير بلس نومبر امبير كيعطيني نومبر امبير. بحال الا عندي 2 و 3 راه كيعطيني 5، دونك بير بلس امبير كتعطيني امبير. لا مولتيبليكاسيون او بيان البرودوي بير فوا امبير كيعطيني بير. بحال الا عندي 2 في 3 كتعطيني 6، بير فوا امبير كتعطيني بير. دونك هذا واحد الغابيل سريع. دابا غادي ندوزو نشوفو لي زيكزامبل اللي عندنا. ليكزامبل 1 عندي 482 au carré plus 575 au carré. دونك باش نحدد لا باريتي ديالها اول حاجه شنو عندنا 482 نومبر بير ياك. الا درنا له الكاري ديالو وهنا كيعطينا كذلك ان نومبر بير، دونك 482 au carré c'est un nombre pair. دابا غادي ندوزو ل 575 عندنا نومبر امبير. الكاري ديالو أس 2 565 au carré كيعطيني نومبر كذلك امبير. وهنا عندي لا سوم ديال دو نومبر، واحد بير والاخر امبير، دونك لا سوم ديالهم كيعطيني نومبر امبير. دونك هاد لو نومبر هذا اللي هو 482 au carré plus 575 au carré, c'est un nombre impair. Nombre impair. Deuxième exemple, عندي 2n plus 24. دونك هنا الى فاكتوريزينا ب2 درنا لا فاكتوريزاسيون ب2 غادي تعطيني 2 وغادي تبقى لي هنا n وهنا غادي تبقى ليا 12. دونك بحال الا عندي هذه كتساوي 2 كا tel que k égale n plus 12. دونك هاد ليكريتور هادي هي اللي كنكتبوها فاش كيكون لو نومبر
pair. Donc 2n plus 24, c'est un nombre pair. Pour l'exemple 3, il a بغينا نديرو بحال l'exemple 2 وبغينا نفاكتوريزيو ب 2. هنا عندي nombre impair. دونك شنو غادي نديرلو؟ غادي نفككو. فهمنا؟ بمعنى مثلا غادي نردو nombre اللي هو multiple de 2 plus 1. دونك غادي تعطيني هي 14 n plus 6 plus 1. غادي تعطيني الى هنا درنا لا فاكتوريزاسيون ب 2 لانني دائما خصني نخرج هذيك ليكسبرسيون اللي كيتكتب بها لو نومبر سوا بير سوا امبير. دونك هنا غادي تبقى ليا 7 n وهنا غادي تبقى ليا 3 بلس 1. هاد ليكريتور هادي يمكن لي نكتبها على شكل 2 k plus 1 tel que k égale 7 n plus 3. دونك هاد ليكريتور هادي هي اللي نورمالمون تنكتبوها فاش تيكون لو نومبر امبير. بمعنى هاد 14 n plus 7 c'est un nombre impair. C'est un nombre impair. هذا l'exemple 3. Pour l'exemple 4. L'exemple 4, عندنا plus 8m plus 10. هنا الامر سهل. الى دائما خصنا نفكروا اما في التفكيك اما في الفاكتوريزاسيون اما يعني هادو هما لي تروك اللي كنخدموا بهم. دونك هنا الى فاكتوريزينا ب 2 هنا غادي تبقى لي 3n وهنا غادي تبقى ليا 4m وهنا غادي تبقى ليا 5. هاد ليكريتور هادي هي 2 k tel que k égale 3n plus 4m plus 5. يعني هاد لو نومبر هذا لانه كيتكتب على شكل 2 k دونك هذا c'est un nombre pair. Pour le cinquième exemple عندنا 6n au carré plus 12n. دايما نفكروا في لا فاكتوريزاسيون باش كنخرجوا هذيك 2 لي لو نومبر بير كيكون المولتيبل ديالها اولا لو نومبر امبير كيكون المولتيبل ديالها بلس 1. دونك هنا الا فاكتوريزينا ب 2 غادي تعطيني هنايا 3n au carré plus 6n. Donc, il y a 2k, toujours, tel que k, égale 3n au carré plus 6n. K égale 3n au carré plus 6n. يعني هاد لو نومبر هذا اللي هو 6n au carré plus 12n, c'est un nombre pair. L'exemple 6. L'exemple 6 هو 2n au carré 2n au carré plus 9. هنا إلا درنا الفاكتوريزاسيون ب 2 هنا عندي 9 ماشي مولتيبل ديال 2 دونك غادي تعطيني هي 2 n au carré plus 8 plus 1. ما غنديرش مثلا بلس 10 موان 1 لا خصني نخرج هذيك لا فورمول اللي كيتكتب بها لو نومبر سوا بير سوا امبير. دونك كتساوي هنا الا فاكتوريزينا ب 2 غادي تبقى ليا n au carré plus 4 plus 1 يعني كتكتب على شكل 2 k plus 1 tel que k égale n au carré plus 4. يعني هاد لو نومبر هذا اللي هو 2n au carré plus 9 c'est un nombre impair. C'est un nombre impair.
Donc, pour le septième exemple, on a 6n au carré plus 10nm plus 5. Toujours, on cherche avec l'expression soit dire le nombre pair, soit dire le nombre impair. Donc, on va غادي نفككوا هاد الخمسه هادي غادي تعطينا هي 6 ان او كاري 6 ان او كاري بلس 10 ان ام plus 4 plus 1 égale, donc maintenant on va factoriser par 2, donc 2, 3 n au carré, plus 5 n m, plus 2, plus 1. Donc, يمكن لي نكتب على شكل 2k, plus 1, tel que k égale 3 n au carré, plus 5 n m, plus 2. Donc, cette l'expression ديال le nombre impair, c'est-à-dire le nombre c'est un nombre impair. Pour le septième exemple, pour 8, on a 24n plus 12m plus 5 plus 5. دونك بين هادي وهادي راه ما كاينش فرق كبير. دونك غادي نفككوا هادي غادي تعطينا هي 24 n plus 12 m plus 4 plus 1 يعني هي 2. هادي غادي تعطينا هي 12 اولا 12 n plus 6 m plus 2 plus 1 égale 2k plus 1 tel que k égale 12n plus 6 m plus 2. C'est-à-dire, le nombre c'est un nombre impair. Donc, on va s'arrêter ici. Donc, غادي نحبسوا حتى هاد l'exemple هذا. Les autres exemples غادي نشوفوهم ce sont des يعني واحد لي زيكزامبل اللي هما شويه زايدين في النيفو، دونك فيهم الخدمه شويه زايده، فغادي نشوفوهم فيديو بوحدهم باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. وبالتوفيق لكم جميعا، وكنتمنى الاستفاده للجميع، والسلام عليكم.